السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ فنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم يا ربي هذا الفيديو في احسن الاحوال. فيديو جديد على القناة. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الطريقة ديال التفعيل ديال حساب la CNSS وكيفاش اننا نستافدوا من التغطية الصحية ديال التضامن امو تضامن. بالنسبة لهذا الفيديو هذا فغادي يكون مهم مهم لكم بزاف، غادي يكون فيه بزاف ديال النقاط اللي غادي تستافدوا منها ان شاء الله. فخليكم معنا في الفيديو وما تنساوناش من ال partage ومن التعاليق ديالكم الزوينين. فغادي نبداو ان شاء الله على بركة الله. فكيف ما كتعرفوا في الفيديو السابق درت لكم واحد الطريقة كيفاش انكم تاخذوا هذاك الكود او الرقم التسجيل ديالكم. بالنسبة للناس اللي يعني الاغلبية ديالهم وصلهم واحد الرسالة نصية وصلتهم في الرقم الهاتف ديالهم، هذاك الرقم الهاتف هما اللي كانوا استافدوا منه الناس ديال راميد في ايام كورونا وكانوا استافدوا من الدعم. يعني اغلبية ديال الناس اللي بقاو عندهم هذوك النوامر ديالهم ديال la carte ديالهم ديال التليفون، الاغلبية ديالهم ما جاهم واحد الرسالة نصية فيها الرقم التسجيل ديال امو تضامن، ولتحت تيجيك واحد الرابط، هذاك الرابط تدخل ليه وتتكليكي عليه، تتلقى واحد الصفحة تدير لها التحميل، تتمشي عند مول السيبر وتمشي تطبعها، يعني ملي تطبع هذيك الورقة تتكون عندك فيها كل شيء، كاع المعلومات ديالك، فيها الاسم الشخصي والاسم العائلي وفيها الرقم ديال التسجيل ديالك، يعني فيها كاع المعلومات. هذيك المعلومات اللي تتكون عندكم غادي تمشيو تبلاستيفيو هذيك الورقة، تكون عندكم plastifiée وتتحتاجوها لا قدر الله ومشيتو انكم مشيتو دوزتو عند المهم دوزتو، تتكون عندكم هاد الورقة هادي فيها الرقم التسجيل ديالكم. ملي تتعمروا الورقة ديالكم ديال اللي غتعمروا فيها اللي ملي كيعمر لكم الطبيب وداكشي، خاصكم ضروري داك الرقم التسجيل ديالكم يكون عندكم، تتمشيو تتكتبوا هذاك الرقم التسجيل ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على الطريقة ديال التفعيل ديال هذا الحساب هذا، كيفاش اننا غادي ندخلوا من خلال البوابة الالكترونية ديال ma CNSS وغادي نديروا الكود ديالنا اللي صيفطوه لينا في الرقم ديالنا ديال الهاتف، ولتحت غادي نديروا واحد الكود. المهم اليوم غادي تفهموا كل شيء، غادي ندير معكم خطوة بخطوة وكيفاش انكم تفعلوا هذا الحساب ديال la CNSS ديالكم. وايضا غيمكن لكم انكم تتبعوا ال dossier ديالكم، الملف الشخصي ديالكم، مثلا الا دوزتوا له غادي تدفعوا ال dossier ديالكم من خلال هذه البوابة الالكترونية ديال la CNSS. غادي يمكن لكم انكم تدخلوا وتشوفوا ال dossier ديالكم فين واصل، واش صيفطوه لكم، واش archivé ولا لا. المهم كلشي غتعرفوه معايا في الحلقات الجاية. اليوم ان شاء الله نتوما ركزوا غير على التفعيل ديال الحساب ديالكم، تبعوا معايا هذه الخطوات اللي غادي ندير دابا وغادي تعرفوا كلشي. في الحلقة الجاية غادي نشوفوا كيفاش اننا ندخلوا ديالنا، وغادي نشوفوا ايضا كيفاش اننا نتبعوا الملفات الشخصية ديالنا فين وصلوا، واش صيفطوا لينا الفلوس ولا مازال. المهم كلشي ان شاء الله غادي تتبعوا معايا في الحلقات الجاية. اليوم خليكم نتوما مركزين غير على الطريقة ديال التفعيل ديال الحساب la CNSS باش اننا نفعلوا هذا الحساب هذا، ويمكن لنا وغنحصلوا على واحد الكود اللي يمكن لنا ندخلوا البوابة الالكترونية ديال la CNSS بكل سهولة. فخليكم معنا في الفيديو. فاول حاجة تنديروها هي تنمشيو la CNSS، نكتبوا هنايا macnss.ma. ملي تتكتبوا macnss.ma تطلع لكم هاد البوابة هادي بحال هكا، وتتمشيو هنايا تتشوفوا. المهم بالنسبة للناس اللي غادي يبغيو باللغة العربية تتكليكيو هنايا على هاد ثلاثة شريطات وتديروا هنا عربية، صافي تتولي هنا عندكم باللغة العربية، هنايا باللغة العربية. تنجيو انا غنرجع معكم من الاول، صافي ها هي دابا باللغة العربية. اول حاجة هنا تنشوفوا تنمشيو هنايا انا شخص مستفيد من امو تضامن، تنكليكيو على هاد البلاصة هادي. هنايا تيعطيونا هاد المعلومات الشخصية اللي خاصنا نعمرو. اول حاجة غنقول لكم عليها هي ملي تتكون عندكم في كل هنا مثلا رقم البطاقة الوطنية، هنا رقم البطاقة الوطنية عندكم هنا حداها واحد النجمة. هاد النجمة هذه يعني obligatoire، يعني ضروري خاصكم تعمروا هاد المعلومات هذه. بحال دابا مثلا الا هبطنا لتحت هنايا، البريد الالكتروني ماشي مهم، ممكن انكم تستغنوا عليه، ولكن هاد المعلومات هادو الشخصية يعني ضروري خاصكم تعمروها. هنايا عندنا البطاقة ديال رقم البطاقة الوطنيه، يعني غادي نجيو هنا ونكليكيو هنايا ونكتبوا البطاقة الوطنية ديالنا، ياك؟ من موراها غادي نديرو تاريخ انتهاء صلاحية البطاقة الوطنيه. يعني في البطاقة الوطنية ديالنا كاينه في اللور ديالها كاينه صالحه الى غايه، غادي تمشيو غادي تكليكيو هنايا وغادي تمشيو ديروا الشهر، ويعني الشهر والسنة واليوم ديال البطاقة ديال امتى غادي تسالي لكم البطاقة الوطنيه. هنايا تاريخ الازدياد ديالكم غادي تكتبوه هنايا. وهنايا عندكم رقم الهاتف، رقم الهاتف ديالكم غتكليكيو هنا على يدكم اليمين وغادي تكتبوا الهاتف ديالكم. هنا عاوتاني في هنا مشغل الهاتف، هنا واش غديروا انوي ولا اورانج ولا اتصالات المغرب، هنايا على حسب كل واحد والهاتف ديالو. وهنا تاكيد رقم الهاتف، يعني الهاتف اللي غتكتبوا غتعاودوا تكتبوه هنايا. بالنسبة للبريد الالكتروني كيف ما شفتوا قلت لكم يعني ماشي ضروري، ممكن انكم ما تكتبوش، الناس اللي ما عندهمش البريد الالكتروني ما يكتبوش. هنايا عندنا واحد الكود، هذا الكود هذا 255 RA، يعني RA majuscule. هادشي كامل هذا غتكتبوه هنايا لتحت، غتكتبوه يعني مزيان. يعني نفرض انكم ما بانش لكم شي حاجة في هذا الكود، غتعاودوا ديروا بحال هكا، ديروا ليه actualiser وغادي تاخذوا هذا الكود هذا وتكتبوه. المهم انا غنعمر معاكم، غنعمر هاد المعلومات هذه وغادي نرجع معاكم. فكيف ما تشوفوا من بعد ما كتبنا المعلومات الشخصية ديالنا وكتبنا كاع الحاجة اللي غادي نعمرو، تيجيو هنايا وتيكتبوا لينا الاسم الشخصي والاسم العائلي ديالنا، وخاصكم ديروا العنوان الشخصي. هذا العنوان الشخصي علاش؟ لنفرض الى ما وصلكمش الكود في الرقم ديالكم ديال رقم الهاتف ديالكم، يعني تيكون عندهم واحد العنوان شخصي اللي ممكن انه يرسلوا لكم فيه الكود ديالكم، ممكن انهم يتواصلوا معكم عن طريق هذا العنوان الشخصي ديالكم. غتكتبوا العنوان الشخصي ديالكم وغادي تمشيو عاوتاني غادي ديروا هاد الرمز عاوتاني غادي تكتبوه هنايا، هاد الرمز اللي عندكم هنايا غتكتبوه لتحت وغادي ديروا تاكيد. المهم انا غنعمر هاد المعلومات الشخصية ديالي وغادي نرجع معكم. فكيف ما شفتوا معايا فالعملية تمت بنجاح، وهنايا غادي يوصلكم واحد الكود اللي غادي يوصلكم في الرقم ديالكم ديال الهاتف اللي عمرتو في الاول، غادي يوصلكم واحد الكود ديالكم. هذاك الكود غادي نوريكم ان شاء الله اشنو غادي ديروا به، فخليكم معايا. وهنايا من بعد ما عجانا الكود ويعني كلشي عندنا هو هذاك، غادي ندخلوا غادي نرجعوا للبوابه الالكترونية كيف ما شفتوا، وغادي نديروا الولوج الى الحساب. وهنايا غادي نديروا الرمز ديالنا، الرمز ديالنا، وغادي نكتبوا كلمة ديال كلمة، وغادي ندخلوا كلمة السر هي اللي جاتنا في الرقم ديال الهاتف ديالنا. وهنايا غادي يعطوك هنايا واحد المعلومات ممكن انكم تقراوهم وديروا الموافق، يعني تقراوهم بعجاله وديروا موافق. من موراها تعطيوكم ايضا هذا الدليل هذا ديال كيفاش انكم تستافدوا من الضمان الاجتماعي، حتى هي ممكن انكم تقراوها، ومن موراها غادي ديروا التاكيد، غادي ديروا التاكيد. وهنا غادي تشوفوا غادي يعطونا هاد la page هادي بحال هكا. هنا عندكم القن السري القديم، وعندكم ممكن انكم تبدلوا القن السري ديالكم، يعني تبدلوا ال mot de passe ديالكم. فاغلبيه ديال ال mot de passe اللي تيعطيونا تيكونوا واحد الارقام يعني شوية ما مفهومينش بالنسبة للناس اللي ما تيبغيو يبدلوا، تيديروا شي واحد الكود اللي عندهم تيبغيو يبدلوه، ممكن انكم تبدلوه. الفوق ديروا القن السري القديم ديالكم، والوسط ديروا القن السري الجديد وتديروا ليه التاكيد. كيف ما كتشوفوا غديروا ليه التاكيد في الخانة الثالثة. ملي تديروا التاكيد ديالكم ديال القن السري تتجيو لهنايا وتديروا التاكيد صافي، وبحال هكا تتكونوا بدلتوا ال mot de passe ديالكم. وعندكم واحد ال mot de passe اللي ممكن انكم تعقلوا عليه وممكن انكم يعني دغيا تستعملوه. هنايا اش غيبقى اش بقى عندكم؟ غتمشيو لل Play Store وغادي تمشيو غادي تانستاليو ma CNSS، وغادي ديروا غادي تدخلوا الرقم ديالكم ديال la CNSS وغتدخلوا ال mot de passe، وهانتوما ولات عندكم البوابة الالكترونيه، ممكن انكم تدخلوا ليها. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم اللي هضرت لكم فيه على التفعيل ديال الحساب ديال la CNSS وكيفاش اننا نستافدوا من التغطية الصحية ديالنا. الناس ديال راميد اللي تحولوا عندهم AMO ديال AMO تضامن، كان واحد الفيديو اللي مفيد لكم جدا. ما تنسوناش من الدعوات ديالكم ومن التعاليق ديالكم جديده، ولا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة تابوناو وخليو لنا شي تعليق يكون محفز باش ان شاء الله نزيدوا نعطيوكم في القناه. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش اننا غادي ندخلوا ال ma CNSS عن طريق Play Store كيف قلت لكم، وكيفاش اننا نبدلوا الحساب البنكي ديالنا باش الفلوس اللي غادي نصيفطوهم، اللي غادي يصيفطوهم لينا، كيفاش انهم غادي يوصلونا. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم.